شباب، احسن ما قاعدين هيك، جبت لكم مسابقة واعطيكم 100,000. اوه. شنو؟ 100,000. 100,000، هاي عم هذا اللغز تحله. ما تدش عم هاي 100 على سهل. الميز. عم، انا ابوهم. يلا، من يبدي اول؟ كابي لو احمد؟ هاي لك هاي، قدامك واحدة وانا واحدة. يلا هسه نبدي. لا، غلط، هاي هاي صح. هسه قلنا اثنين، زين هاي مضبوط، بس بقى عندنا الواحد. واحد. الواحد 100. ابو الواحد هاي شلون؟ ها، اكو فتحة من هاي بعد ما تصير، خلص. فتحة مناكم؟ اي، طلعت. لا، من هنا. لا حبيبي، ما يصير. شلون؟ لا، عادي تفسد، بس عمو صعبة هاي، راحت ال 100,000. يلا حمود، يلا. سوي، يلا يلا. حمود، والله خلينا نشوف. يا الله. والله شوف قوته. اذا توقعون حمودي يحلها خلوا اشتراك. ما اعتقد يتهل.